اليوم موضوع جديد اخذناه، عندنا التفاضل. كلنا احنا نعرف التفاضل انه هي مادة سهلة، بس عندنا مشتقة العدد الثابت يساوي صفر، بمعنى انه من يشتق العدد اي عدد، يعني مثلا واحد مع اثنين ثلاثة اربعة، الواحد يساوي صفر، معناه هجرنا شو ثلاثة قد الباب شو هو اخذ؟ تعال هنا، تعال هنا. استاذ والله ما عندي استاذ. تعال وقف هنا. استاذ والله ما عندي. ابني وقف هنا. وقف هنا وصير بيع، يلا. وين كنت؟ استاذ والله بيتنا بعيد، سيارات ماكو، ما اشوف بيت. ايه. يعني وين الاحد؟ اغسل ملابسي، انظف هدومي. وانا امك هنا تسوي لي شغله. ابني الزم الباب واطلع، عندنا موضوع جديد، اطلع. استاذ مو ابني اطلع استاذ. ابني اطلع. مو استاذ. باي. مشتقة العدد الثابت يساوي صفر. يعني مثال بالانجليزي، شو هذا الاسبال راسكم؟ هاي وين محمد؟ ارجع ما كان شنو هذا؟ منك نتعلم. ناخذ المثال ال y، ونشتق ال y، يعني المفروض يعني شنو؟ شو المادة يشتق؟ هاي شو يسوي؟ العكس. جيب موبايل. استاذ ما جيب موبايل، ما عليك، استاذ جاي يشرح تعبان وانت تخاطب؟ فوق قاعد يسمع حوارات، ليش حوارات؟ ما سمعتها زينب علياء. يعني مرة سوينا مرة ثانية خوش؟ استاذ كنا كلنا ارقام رياضيات يا استاذ، وانت قاعد تشرح يا ابني بدون حكي. العكس. نكمل مشتقتنا الثابت y من طبعا الطلاب دائما السؤال ال y مثلا هو على مثال y يساوي 3، من يشتق يعني مشتقة العدد يساوي صفر، صح. بمعنى اي رقم يعطيك يساوي صفر. ال y يساوي 4، صح. من يشتق يعني شباب اعطيكم صح. 3 صح. هذا رقم التليفون مال الرجال العظيم، صح. طبعا هسه مو مشتق يساوي صفر. يقول لي انا 5 منتن. وين مو 5 صفر هذا؟ يعني نفس البيض؟ صح. شنو صار؟ صح. تقوم قوم حق هذا المثال، شيء واحد صديق شنو؟ واحد شو راح تسوي بالمشتقة هذا؟ صدق. ابني حل شنو هو؟ ابني هذا القلم شنو جاهز هذا؟ ابني هذا القلم. كله كله؟ اي ابني كله، شلون راح؟ ما اعرف مثل ما عندك. هسه انت بالواقع الامتحان ايش راح تسوي؟ حبيبي مشتقة أولى شنو مشتقة ثانية؟ شلون اشتقت؟ والله انا صار لي ساعة ما احب نفسي ليش؟ ترى ما لي داعي. كل ما ابني معي ليش خليك توصل هذا الموضوع اكثر؟ زائد صح صح. ليش ما تحدد؟ نفس الرياضيات صار احب ويحب بالليل كنت هاي بنات بنات. ايه راح يقول هذا يا حقير يا ما مربى يا سرسري شمر علي هاي الورقة، استاذ مفتهمنا هاي الكريسه. صح صح. درس جاي امتحان وانا صح. انا طالب. صح. المشتقة الأولى ايش تساوي لنا المشتقة الأولى؟ x تربيع زائد x أس 4. من راح نشتق؟ حبيبتي عندي امتحان وكل شيء ما قالت، تدري ايش راح اكتب جواب السؤال الأول؟ راح اكتب احبك. جواب السؤال الثاني راح اكتب اموت عليك. جواب السؤال الثالث راح اكتب بطانين تمام. خلاص راح نرقص. امشي امشي مصطفى امشي، راح نرقص امشي يا ابو الناس. المشتقة الثانية راح تكون 2 زائد 24 x. هاي المشتقة مشتقة ثالثة، هاي راح تروح. شو ما عندي من زين؟ راح تروح شو ما هو؟ 24. شو ماكو من عندك؟ شنو؟ بابا على الرياضيات. هاي فيزياء. امتحان والله كيف تقرون؟ تخرج قاعدين ضرب لك هذا ضرب كله. هذا السؤال مو؟ صوتكم غلاقي. قوم اطلع برا. والله قوم. قوم طلع ورقتك اطلع برا، انت مشاكل. يا بابا. شوف. وين عارفك عارفك؟ حبيبي ايش فيك؟ اللي هلا هلا، شوف قاعد بصف شلون فيه في الامتحان. امتحاننا اليوم. علي حبيبتي كاتب اسمها على الورقة، ايش فيه؟ صح. هاي شنو جابكم هنا؟ ترى انا هم كنت طالب مثلكم وما اعرف دوركم، يلا كل من يرجع المكان وامتحن، يلا قوم، تقوم هنا. استاذ قوم، هذا شنو هذا الشيء؟ ما يصير ابني. ما يصير. ابني ما يصير. انت دفترك. استاذ تعلمنا. ليش ما يصير؟ بابا قوم هنا. قوم ابني. ابني قوم هنا. ساعة استاذ. خطيه استاذ. خطيه استاذ. ترى قومك انت يلا لك انا عن هذا اذا ما اذيت شيء انا مو محمد يطردني مو بصير فوق اتبعني. هاي شو ضايع؟ ها انت اي بس شلون اسئلة؟ سهلة تخبط. كتبت اسمه مو؟ يا كتبت اسمك ما قال انت. انا من اخذت الكم قدام. شو لك روح لك روح امشي روح. لا جوك. ليش ضربتك؟ بعد نجاني لا يا الله. شلون الامتحان؟ قاعد اموت. شلون الامتحان؟ ما تقدر مثلا سفارة؟ يا الله يقولون الطرد والله يقولون غشاش. غشاش.